قلت وهني الطير لا من التعلى وهني الطير لا من التعلى وانتهض فوق ركون العاليات أشهد أن في حياته مسفه إلا ما تفكر بسنين الماضيات لو يشوف الدمع من عيني يهل كان ما غنى الحون الساجعات مستريح في ذرى قصر مظلة من بقايا قصورنا اللي طايحات سيف هاك الدور صارت له محلة عقب هاك العز يمسن خالياتي كل عقل بالمواقف يستدل وكل خلق الله عليها فانياتي والله اني اتفكر واتملى كن ما داجت عليها الدايجاتي كن قلبي في وسط زيتني قلا وحميسي يقلبونه بجمراتي احسب اني يوم ادوج بها تسلى ما دريت ان الجروح من وقضاتي انزعج قلبي كما غربني تلا يجذبونه من جمام طامناتي والعيون اللي شقيه ما تكل تبكي يا الاطلال صار خارباتي كنها لمحه بصر ماض تولى ما بقى من طيف هل الذكرياتي اذكر الشيبان فيها كم صلى يطلبون الله الثوابه والنجاتي واذكر المجلس وذكره بالسجل يوم هاك الحيل فيهم رودماتي واذكر الشاوي بضينه يوم فلى في وسط هاك المفالي سارحاتي واذكر القرصان فيها والمحلة والخراف من الثمار اليانعاتي واذكر أهل الطيب ودلال الزلة في مصابيح الكرامة والماتي كل بيت لا نصاه الضيف هلا معتزين المرجلة والمكرماتي يا مقام عليك الزود يا مقام العز عز ما تولى المراجل والمعاني باقياتي باقي من نسلهم سيف نسلة يعتلون الطيب فوق الحايماتي هذه تجير القصيدة تستفيد منها للعيد يا مقام العز عز ما تولى المراجل والمعاني باقياتي باقي من نسلهم سيف نسلة يعتلون الطيب فوق الحايماتي لا بتيب الطيب بيرقهم يفلى مثل ضلع طويت روس الشام خاتي ما عليكم زود لا بتي عزم وجزم مستجلة بل مفاخر والعلوم الصاملاتي يا رفيعين الثنا زبنا امتلة يا كريمين السجايا والصفاتي اجتمعنا يوم قيل العيد هلا والتقينا من قلوب صادقاتي التجمع عز والفرقات ذلة والتصنع كل أموره زايلاتي ديرتي يا ديرتي نور تجلى يعتلي فوق النجوم الساطعاتي جعل مزنات السحايب للتعلة عشرة أيام وليال ممطراتي كل ما لاحت مزونه واستهلى هل وبله واستجد بها النباتي شوف نوارك ما نقشن بزلة أو خضاب للعذار المترفاتي بعد ذا صلوا على سيد وخلة عد براق شعق وسط الطهات وسلامتكم أيضا الله وجهك أبو عبد الله أيضا الله وجهك ما شاء الله بالعشر الأواخر رمضان ها الله لا جت عاد صدق في يومين القصيدة هذه ما شاء الله ثلاث أبيات قعدت سبعة أيام وخليناها ما سمى منها شيء في التراويح ما شاء الله